أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر لا يفلح الساحر حيث أتى لا يفلح الساحر حيث أتى. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين. سحر التفريق اللهم ابتل سحر اللهم ابتل السحر سحر التفريق والنفور في المجتمع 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 في المجتمع سحر التفريق والنفور في المجتمع سحر التفريق والنفور في المجتمع سحر النفور والتفريق بين الزوجين سحر التفريق والنفور والتفريق بين الزوجين سحر النفور والتفريق سحر النفور والتفريق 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 سحر التفريق سحر التفريق سحر التعطيل الزواج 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 اللهم ابتل سحر التعطيل عن الزواج سحر التعطيل عن الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل عن الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل عن الزواج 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 اللهم ابتل سحر التعطيل عن الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل عن الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل عن الزواج سحر التعطيل عن الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل عن الزواج اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل السحر اللهم ابتل سحر التفريق والنفور في المجتمع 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 اللهم ابتل سحر التفريق والنفور في المجتمع سحر التفريق والنفور في المجتمع اللهم ابتل سحر التفريق النفور في المجتمع سحر التفريق والنفور في المجتمع سحر التفريق والنفور في المجتمع سحر النفور والتفريق بين الزوجين اللهم ابتل سحر النفور اللهم ابتل سحر الكراهية والبغضاء في المجتمع اللهم ابتل سحر الكراهية والبغضاء في المجتمع اللهم ابتل سحر الكراهية والبغضاء في المجتمع سحر الكراهية والبغضاء في الأسرة سحر الكراهية والبغضاء بين الزوجين بين الوالدين بين الأولاد بين الإخوان والأخوات بين الأهل في المجتمع اللهم ابتل كل سحر فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل سحر التفريق والنفور وعقد النفور في المجتمع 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 عقد النفور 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 سحر التفريق والنفور عقد النفور في المجتمع سحر التفريق والنفور عقد النفور في المجتمع عقد النفور في المجتمع عقد النفور في المجتمع سحر التفريق والنفور عقد النفور في المجتمع عقد النفور في الرأس في الدبر في الأرحام في الرأس في الدبر في الأرحام في الدبر في الأرحام في الظهر في الأظهار في الظهر في الأظهار في الأظهار في الأظهار في الأظهار في الدبر في الأعصاب في الأعصاب في المخ
في المخ في المخ، في الدبر في الدبر في الدبر، في البطن، في البطون في البطون في البطون في البطون في البطون في البطون في البطون، في الأرحام، في الأرحام النساء، في الأرحام النساء، في أظهار النساء، في أظهار في أظهار في ظهر في ظهر المرأة، في أظهار النساء، في دبر في دبر، في الأرحام في الأرحام في الأرحام في الأرحام. اللهم ابتل كل عين والحسد السحر، واحلل كل عقدة من الأرحام، في الأرحام في الأرحام في الأرحام، في الدبر هنا، في الدبر في الدبر في الدرحام، في الأرحام في الدبر في الدبر، في الأرحام في الدبر، في الأرحام في الدبر، في الأرحام في الأرحام في الدبر، في الأرحام في الأرحام في الأرحام في الأرحام، في الرأس في الرأس، في المخ، في المخ والأعصاب، في المخ والأعصاب، في المخ والأعصاب، في المخ والأعصاب، في الدبر في الدبر في الدبر، في الأرحام في الأرحام، في البطون في البطون في البطون في البطون في البطون في البطون، في الأرحام في الأرحام، في الدبر في البدر، في الأدبار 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 في الأرحام، في الأدبار في الأدبار حرام، في الأدبار في الأدبار في الأدبار في الأرحام، في الأدبار في الأدبار في الأرحام، في الأرحام في الأدبار في الأرحام، في الأدبار في الأدبار في الأرحام، في الأدبار في الأرحام، في الأدبار في الأرحام، في البطون في البطون في البطون في البطون في البطون. اللهم ابتل كل سحر، اللهم ابتل كل سحر من الدبر، من الأدبار من الأدبار من الأدبار، في الأدبار في الأدبار. اللهم ابتل كل عين والحسد بس، اللهم ابتل كل عين والحسد بالسحر، واحلل كل عقدة يا رب العالمين، من الدبر في الدبر في الدبر في الدبر في الدبر، في الأدبار في الأدبار، في الأرحام في الأرحام، في الأظهار في الأظهار، في الأرحام في الأظهار، في الأظهار في الأظهار، في الأظهار، في المخ في المخ، في المخ والأعصاب، في المخ والأعصاب، في الأدبار في الأدبار، في الدبر، في الأرحام في الأرحام، في الأرحام في الأرحام، في البطون في البطون في البطون في البطون، في المعدة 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 في المعدة، في البطون في البطون في البطون في البطون في البطون، في الأدبار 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 في الأدبار. اللهم ابتل من الأدبار من الأدبار، في الأدبار من الأدبار في الأدبار في الأدبار، في الأرحام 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 في الأدبار في الأرحام في الأدبار، في الأظهار في الأظهار في الأظهار في الأظهار في الأظهار في الأظهار، من الأظهار من الأظهار، من الدبر من الدبر من الدبر من الدبر، من الأدبار من الأدبار، من البطون من البطون من البطون من البطون من البطون، من الأرحام من الأرحام من الأرحام من الأرحام من الأرحام من الأرحام من الأرحام. اللهم ابتل بطل ما كانوا يعملون، وبطل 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 ما كانوا يعملون. إن الله سيبتله، إن الله سيبتله، إن الله سيبتله، إن الله سيبتله. اللهم ابتل هذا السحر والبطون، اللهم ابتل هذا السحر من البطون، اللهم اخرج هذا السحر من البطون، من البطن من البطن من البطن من كل جسم، من كل بدن، من كل بدن، من كل بدن. اللهم ابتل كل عين والحسد السحر، واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل هذا السحر والعين والحسد. اللهم ابتل كل سحر والعين والحسد يا رب العالمين. اللهم ابتل وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون. إن الله سيبتل، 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 إن الله سيبتل. بسم الله. إن الله سيبتل، إن الله سيبتل، إن الله سيبتل، إن الله سيبتل. بسم الله. إن الله سيبتل، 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 إن الله سيبتل.
إن الله سيبتلو إن الله سيبتلو إن الله سيبتلو إن الله سيبتلو بسم الله إن الله سيبتلو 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 اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل سحر التفريق والنفور عقد النفور في المجتمع عقد النفور في الراس في الرؤوس في الرأس في الرؤوس عقد النفور في المخ والأعصاب والأدبار في الأرحام في البطون في المخ والأعصاب في بطوننا من البطوننا في المعدة في المخ والأعصاب فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون سحر التفريق والنفور عقد النفور اللهم ابتل كل عقدة احلل كل عقدة اللهم ابتل اللهم احلل كل عقدة احلل عقدة من صدرها اللهم ابتل كل عين والحسد السحر من صدرها من صدرهن من صدورنا من صدورنا في قلوبنا في سائر جسدنا في قلوبنا من صدورنا من بطوننا من بطوننا من معدتنا في معدتنا اللهم ابتل كل عين والحسد الساحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد السحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد السحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد السحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين اللهم ابتل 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 كل عين والحاسد والساحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل كل ساحر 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 كل حسد كل عين كل حسد كل
كل عين كل حسد كل عين كل حسد كل عين كل حسد كل عين وبطل ما كانوا يعملون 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 إن الله سيبتله إن الله سيبتله إن الله سيبتله ما جئتم به السحر إن الله سيبتله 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 ما جئتم به السحر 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 إن الله سيبتله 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 وبطل ما كانوا يعملون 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 بسم الله بسم الله بسم الله على قلوبنا على قلبنا على قلبي على قلبي على قلوبنا على صدورنا ببطوننا من بطوننا من بطوننا اللهم اخرج كل السحر والعين والحسد من بطوننا من بطوننا من بطوننا من دبرنا من أدبارنا من الأدبارنا من أدبارنا من أدبارنا من أدبارنا من أرحامنا من أرحامنا من أرحام النساء من الأرحام من الأرحام من الأرحام من الأرحام من الأرحام من الأرحام من الصدور من الصدور من القلوب من القلوب من الصدور من البطون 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم من البطون من البطون اللهم ابتل كل عين وحسد والسحر واحل كل عقدة يا رب العالمين بسم الله بسم الله بسم الله अपनी कंडीशन लिख के भेजें व्हाट्सएप में सब जो महसूस हो रहा है शॉर्ट लफ्ज़ों में आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाह ताकि वो वाली आयतें फिर मज़ीद शामिल की जाएँ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 وبطل ما كانوا يعملون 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 إن الله سيبطله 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 وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 बतल ما كانوا يعملون وبतल ما كانوا يعملون। जो पानी दम कर रहे हैं ना साथ आवाज के साथ मैं कर रहा हूँ आपके लिए, वो भी पिए साथ घूंट घूंट। उल्टी अगर फील हो रही है किसी की क्या कंडीशन है तो वो करनी चाहिए, पानी पिया करें साथ साथ, चेहरे पे छिटे मार लिया करें साथ साथ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبطل ما كانوا يعملون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم اطلق سحر التفريق اللهم اطلق سحر التعطيل سحر التعطيل عن الزواج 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 عن الزواج سحر التعطيل عن الأرزاق عن الأرزاق عن الأرزاق عن الأرزاق عن الأرزاق سحر التعطيل سحر التعطيل سحر التعطيل عن الرزق عن الرزق عن الرزق عن الرزق عن الرزق ورزقكم في السماء رزقكم في السماء رزقكم في السماء رزقكم في السماء رزقكم في السماء وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها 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 سحر التعطيل عن الأرزاق اللهم ابتل سحر التعطيل عن الأرزاق سحر التعطيل سحر التعطيل سحر التعطيل عن الرزق رح السحر عن عطل الرزق السحر عطل الرزق السحر عطل الرزق السحر عطل الرزق اللهم ابتل يا رب العالمين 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 يا رب العالمين اللهم ابتل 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 اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل
اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل كل عين والحسد السحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل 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 سحر من البطن في من بطوننا يخرج من بطونها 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 اللهم ابتل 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 سحر الباطن سحر الباطن سحر الباطن سحر الباطن من بطونها من بطونها يخرج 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 من بطونها اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم ابتل اللهم اخرج السحر والحسد والعين من صدورنا من قلوبنا من صدورنا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من صدورنا من صدورنا من بطوننا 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 من عنقنا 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 من عنقي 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 من عنقنا من عنق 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 اللهم ابتل كل عين والحسد السحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل اللهم ابتل سحر عطل الرزق سحر عطل الرزق سحر عطل الرزق سحر اللهم ابتل يا رب العالمين اللهم ابتل كل سحر مرشوش للتعطيل عن الارزاق اللهم ابتل كل سحر مرشوش للتعطيل عن الارزاق اللهم ابتل كل سحر مرشوش للتعطيل عن الارزاق اللهم ابتل سحر المرشوش اللهم ابتل كل سحر متمركز في الأقدام والساقين في الأقدام والساقين في الدبر في الأدبار في الدبر في الأدبار في الأدبار في الأدبار في الدبر في الدبر في الأدبار في الأدبار في الأظهار في الأظهار وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل ما كانوا يعملون
من الشيطان الرجيم. بطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون. اللهم ابتل كل ساحر مرشوش للتعطيل عن الأرزاق. اللهم ابتل سحر المرشوش، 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 مرشوش مرشوش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ابتل كل ساحر وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل ما كانوا يعملون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، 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 إن الله سيبطله. وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل ما كانوا يعملون. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل ما كانوا يعملون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، هباء منثورا، هباء منثورا. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. فلما ألقوا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. اللهم اطلق سحر التفريق، اللهم اطلق سحر التعطيل، سحر التعطيل عن الزواج، سحر التعطيل عن الزواج، سحر التعطيل عن الزواج، عن الأرزاق، سحر التعطيل، سحر التعطيل عن الرزق، سحر التعطيل عن الرزق، سحر عطل الرزق، سحر عطل الرزق، سحر عطل الرزق، سحر عطل الرزق. اللهم ابتل يا رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبطل ما كانوا يعملون. اللهم ابتل سحر المرشوش، سحر المرشوش. اللهم ابتل كل سحر متمركز في الأقدام، في الأقدام، في الساقين، في الأقدام والساقين، في الأدبار، في الأدبار، في البطون، في البطون، في صدورنا، في صدورنا، في صدورنا، في صدورنا، في دبور، في دبرنا، في دبر، في الدبر، في الدبر، في الأرحام، في الأرحام، في البطون، في البطون، في البطون، في البطون، في البطون. إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. وبطل ما كانوا يعملون. تعطيل عن الأرزاق، عن الأرزاق، سحر التعطيل عن كسب الحلال، عن كسب الحلال، كسب الحلال، عن كسب الحلال. وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، كانوا يعملون بطل ما كانوا يعملون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. إن الله سيبطله. اللهم اطلق سحر التفريق، سحر التفريق، سحر التفريق. اللهم اطلق، اللهم اطلق سحر التعطيل عن الزواج، سحر التعطيل، سحر التعطيل، سحر التعطيل عن الزواج، عن الزواج، عن الزواج، عن الزواج، سحر التعطيل عن الزواج. اللهم ابتل، اللهم ابتل كل سحر، سحر عطل الرزق، عطل الرزق، سحر التعطيل عن الرزق، سحر عطل الرزق، عطل الرزق، سحر عطل الرزق. اللهم ابتل يا رب العالمين. اللهم ابتل كل سحر المرشوش للتعطيل عن الأرزاق. اللهم ابتل سحر المرشوش. اللهم ابتل كل سحر متمركز في الأقدام، في الأقدام، في الأقدام والساقين والساقين في الأقدام.
والساقين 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 في الأدبار في الدبر في الأدبار في الدبر في الصدور في الصدور في الصدور في الصدور في الصدور في الصدور في الرحم في الرحم في الرحم في الأرحام في الأرحام في الدبر في الأدبار في الأدبار في ظهرنا في ظهرنا في ظهرنا في سائر جسدنا في كل جسدنا في البدن في البدن في البدن في أبداننا في أبداننا في أبداننا إن الله سيبتله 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 فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبتله إن الله سيبتله وبطل ما كان يعملون تعطيل عن الأرزاق عن الأرزاق عن الأرزاق سحر تعطيل عن كسب الحلال وبطل ما كانوا يعملون كل سحر كل عين كل حسد اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين فلما ألقى قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله إن الله سيبتله إن الله سيبتله